التبرك بالذوات خاص بالنبي صلى الله عليه وسلم، لا يجوز التبرك بذات أحد إلا بذات النبي صلى الله عليه وسلم، فهو الذي ذاته مباركة، يتبرك بتفله ونخامته وبساقه وشعره. وكان الصحابة رضي الله عنهم يتبركون بهذه الأشياء، لأن الله سبحانه وتعالى جعله مباركا وجعل ذاته مباركة. ولم يتبرك الصحابة رضي الله عنهم بغيره، لم يتبركوا بأفضل هذه الأمة بعد نبيها وهو أبو بكر الصديق، لم يكن يتبركون ببعضهم البعض، ولم يتبرك التابعون بالصحابة رضي الله عنهم، حتى حكى الشاطبي الإجماع على هذا، وهو من علماء المالكية في الاعتصام. قال لم يقع من أحد منهم، الشاطبي رحمه الله قال لم يقع من أحد منهم شيء من ذلك بالنسبة إلى من خلفه، إذ لم يترك صلى الله عليه وسلم بعده في الأمة أفضل من أبي بكر الصديق رضي الله عنه، فهو كان خليفته ولم يفعل به شيء من ذلك. ولا عمر رضي الله عنه الذي قال فيه النبي لو كان نبي بعدي لكان عمر، ولا عمر رضي الله عنه وهو كان أفضل الأمة بعده، يعني بعد أبي بكر الصديق، ثم كذلك عثمان رضي الله عنه، ثم علي رضي الله، ثم سائر الصحابة الذين لا أحد أفضل منهم في الأمة، ثم لم يثبت لواحد منهم من طريق صحيح معروف أن متبركا تبرك به، بل اقتصروا فيهم على الاقتداء بالأفعال والأقوال والسير التي اتبعوا فيها النبي صلى الله عليه وسلم. قال فهو إذن، الشاطبي قال بعدما ذكر هذا، قال فهو إذن إجماع منهم على ترك تلك الأشياء. وهذا يعتبر حكاية الإجماع من الشاطبي رحمه الله تعالى، أن التبرك لا يكون، التبرك بالأشخاص بالذوات لا يكون إلا بالنبي صلى الله عليه وسلم. ابن رجب رحمه الله تعالى زاد ذلك إيضاحا فقال وكذلك التبرك بالآثار، فإنما كان يفعله الصحابة مع النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يكونوا يفعلونه مع بعضهم ببعض، ولا يفعله التابعون مع الصحابة مع علو قدرهم، فدل على أن هذا لا يفعل إلا مع النبي صلى الله عليه وسلم، مثل التبرك بوضوئه وفضلاته وشعره وشرب فضل شرابه وطعامه. انتهى كلام ابن رجب رحمه الله. الطرطوشي رحمه الله تعالى من علماء المالكية نقل فيما يتعلق بالتبرك الممنوع ما رواه الأزرق بإسناد عن قتادة في قوله واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، قال إنما أمروا أن يصلوا عنده ولم يؤمروا بمسحه، ولقد تكلفت هذه الأمة شيئا ما تكلفته الأمم قبلها. كذلك التمسح بقبر النبي صلى الله عليه وسلم أو بمنبره. الطرطوشي رحمه الله تعالى قال في الحوادث والبدع قال ولا يتمسح بقبر النبي صلى الله عليه وسلم وكذلك المنبر. قال أيضا الطرطوشي رحمه الله في الحوادث والبدع بعد ذكره حديث أبي واقد الليثي الذي معنا في الباب، حديث ذات أنواط، قال فانظروا رحمكم الله أينما وجدتم سدرة أو شجرة يقصدها الناس ويعظمون من شأنها ويرجون البرء والشفاء من قبلها وينوطون بها المسامير والخرق فهي ذات أنواط فاقطعوها. كذلك أقوال المالكية في منعهم من التبرك الممنوع التمسح بجدران الكعبة أو بكسوتها أو بأستارها أو بجدران المسجد النبوي. ابن الحاج المالكي في المدخل قال ولذلك كره علماؤنا رحمهم الله التمسح بجدار الكعبة أو بجدران المسجد أو بالمصحف إلى غير ذلك مما يتبرك به سدا لهذا الباب. قال العلامة خليل في مناسكه وليحذر مما يفعله بعضهم من طوافه بقبره عليه الصلاة والسلام، وكذلك تمسحهم بالبناء ويلقون عليه منادلهم وثيابهم، وذلك كله من البدع، لأن التبرك إنما يكون بالاتباع له صلى الله عليه وسلم، وما كانت عبادة الأصنام إلا من هذا الباب. ولأجل ذلك كره علماؤنا التمسح بجدار الكعبة أو بجدار المسجد والتقبيل للمصحف وتعظيم المصحف قراءته والعمل بما فيه، لا تقبيله ولا القيام له كما يفعله بعض في زماننا، وتعظيم المصحف قراءته والعمل بما فيه لا تقبيله ولا القيام له كما يفعله بعضهم في زماننا. والمسجد تعظيمه الصلاة فيه واحترامه، والمسجد تعظيمه الصلاة فيه واحترامه، لا التمسح بجدرانه
وكذلك الورقة يجدها الإنسان مطروحة فيها اسم من أسمائه تعالى أو نبي أو غير ذلك، ترفيعها إزالتها من موضع المهنة لا تقبيلها. وكذلك الولي تعظيمه اتباعه لا تقبيل يده. قال ابن وضاح في البدع والنهي عنها، قال إن مالكا وغيره من علماء المدينة كانوا يكرهون إتيان تلك المساجد وتلك الآثار للنبي صلى الله عليه وسلم، ما عدا قباء وحده، وجميع هذا سدا للذريعة. يقول ابن وضاح كل هذا كانوا يفعلونه ويأمرون به علماء المالكي ومنهم مالك سدا للذريعة لئلا يتخذ سنة ما ليس بسنة أو يعد مشروعا ما ليس بمشروع.